في بالك اللي كلبك ولا قطوسك يلزموا اكثر من مجرد كروكات، اما كان ماكلتهم متوازنه وصحيه ما يستحقوا حتى مكمل غذائي. وكيف ما احنا العباد يصيروا لنا حالات نلتجئوا فيهم للمكملات الغذائيه والفيتامين، وقت اللي الحيوان يكون مثلا في عمر صغير برشا وفي مرحله نمو، ولا يصيروا له مشاكل في المفاصل ولا مشاكل ديزالرجي. وفي الحالات هذوما لازمك تعرف تختار المكملات الغذائيه قبل ما تشري اي حاجه، وهذوما من اهم لي كومبليمون اللي البحوث العلميه اثبتت الفعاليه نتاعهم للحيوان نتاعك. اول مكمل وهو لوميغا 3 ولا زيوت الحوت، اللي هو مهم برشا في علاج الالتهابات، في صحه القلب والمخ، ويحسن في جوده الجلده والشعر نتاع الحيوان. والمكمل الثاني متكون من جلوكوزامين والكوندرويتين، واللي هما يساهموا في صحه المفاصل وصحه الكارتياج نتاع الحيوان، واللي هما يخليوا قطوسك ولا كلبك الكبير في العمر يقعد ديما يحرك في بدنه بكل حريه واريحيه. ثالث مكمل هما بالطبيعه البروبيوتيك، على خاطر جهاز هضمي صحي يساوي حيوان صحي. البروبيوتيك يعزوا عمليه الهضم، يقويوا في المناعه وينقصوا من الالتهابات عن طريق انهم يرجعوا البكتيريا النافعه في الامعاء. رابع حاجه هما الكالسيوم والمعادن الغنيين عن التعريف، اللي باش يقويوا في العظم ويحسنوا في الصحه نتاعو. اما رد بالك لي دوز ديما لازم يكونوا محسوبين، على خاطر كميات كبيره تولي تضر وما عادش تنفع. هذاك علاش مهم برشا انك تستشير الفيترينير قبل ما تعطي اي حاجه للحيوان نتاعك. وانتي كده عندك وزغه ولا حنش وتحب تعرف شنو المكملات اللي لازمينهم، خليلي في كومنتير.